السلام عليكم، اهلا ومرحبا بكم مره اخرى على قناه عبدالي تي في. دائما مواصلين دروس الجيني الكتريك، واليوم ان شاء الله غندويو على الماشين اكورون التيرناتيف، بيان سور الماشين اسynchron. ديجا اللي ما شافش لا فيديو ديال الماشين سينكرون خاصو يرجع يشوف الماشين سينكرون، حيت لي غولاسيون اللي غيطبقوا على الماشين سينكرون غيطبقوا اوسي على الماشين asynchrone. Ça, ce qui concerne les forces électromotrices, يعني داوي على les forces électromotrices. Bien, غنبدا un petit plan ديال هاد la vidéo هادي. غنشوفوا une introduction et symbole, bien sûr, la construction de la machine asynchrone, le principe de fonctionnement et le fonctionnement au moteur asynchrone. À la fin, le bilan des puissances. وغنطلب منك الا كنتي كتشوف لاشين اول مره ما تنساش تشترك وتفعل جرس التنبيهات باش يوصلك اي فيديو اللي حطو ان شاء الله، ودير بارطاج لا فيديو باش يستافد لي بلو possible. Bien, tout d'abord on va commencer par l'introduction et symbole. Les machines asynchrones triphasées sont très utilisées car le coût est inférieur à celui des autres machines. De plus ces machines sont robustes. باش نكونوا متفقين لي ماشين اسينكرون كيتستعملوا بزاف، هما لي بلوز يوتيليزي في كاع لي دومين، وكيتستعملوا في لي دومين بزاف، يعني ماشي دوم لايرونوتيك ايتترا، يعني كيتستعملوا في لي دومين بزاف. علاش؟ حيت هما يعني الا جيتي تقارن ما بين الاسينكرون الموتور با مثلا والموتور كورون كونتينيو، كتلقى بان لو كو التكلفه ديال الموتور اسينكرون رخيصه، وحنا بيان سور راه كنمشيو شي حاجه اللي رخيصه. لو سامبول اون دو سامبول جينيرال. عندنا ان سامبول فاش كيكون عندنا الموتور سينكرون، فاش كيكون اكاج، فاش كيكون اكاج السامبول اكاج كنديرو هاد سامبول هذا. فاش كيكون الموتور اكاج كنديرو هاد لو سامبول. وفاش كيكون الموتور اغوتور بوبيني، فاش كيكون لو روتور بوبيني كنديرو هاد لو سامبول هذا. الوغ فاش كتشوف هاد لو سامبول هذا عادي، يعني ما كاين لا اونتر لو سورتي، يعني غتشوف عادي هاد لي 3 فاز اللي داخلين و 3 سينوزويدال بيان سور و ام، غتعرف بانه سي ان موتور اسينكرون اكاج. بيان، ويلا شفتي هاد السامبول هذا تعرف بانه سي ان موتور اسينكرون à rotor bobiné. Bien, maintenant on va discuter un peu la construction de la machine synchrone. بحال الماشين asynchrone بحال الماشين synchrone. Bien sûr, il y a deux parties principales, le stator, où le stator comportant P paires de pôles identiques à celui du machine synchrone qui m'a dit triphasé. Deux couplages sont possibles. فاش دوينا على الماشين سانكرون كنا كنقولوا بانه كاين كوبلاج واحد هو ايطوال اللي كنا كنديرو. هنا كاينين دو كوبلاج ايطوال اي اوسي كوبلاج تريونغل. فوالا لو كوبلاج étoile et voilà le couplage triangle. Et aussi on peut changer ce couplage là à partir de l'entrée، يعني من الديبار ديالك انت فاش غدير لي في ديالك، يعني الكابليات ديال انك دير الضوء كما كنقولوا حنا انك ديماري الموتور، يعني من البلايص فاش كتبرونشي دوك لي فيل لي فاز ممكن دير الكوبلاج اللي بغيتي انت. فوالا ها لو كوبلاج تريونغل، ها لو كوبلاج ايطوال. بيان، et bien sûr le stator راه ديجا دوينا عليه. راه لو stator كيكون عباره عن 3 ديال لي بوبين، كيكون عباره عن 3 بوبين ايدونتيك بيان سور، 3 بوبين ايدونتيك، يعني ميم شوز كو الماشين synchrone. Le rotor aussi est constitué de conducteurs mis en circuit fermé. On rencontre deux types de rotors. هنا لا جيتي للروتور راه كتلقاه سي ان سيركوي فيرمي، يعني كتلقاه سوا ان روتور بوبيني كتلقاه بانهم قادينو من لي زونغولمون ياك،
semble à celui du stateur, comporte peu de paires de pôles. Les trois phases sont reliées à trois bagues qui permettent d'insérer un rhéostat dans le circuit du rotor. Ce moteur est aussi nommé moteur à bague. يعني فاش كيكون لو روتور بوبيني كنسميو له موتور اباغ. وهنا اش كنقصدوا لو روتور بوبيني يعني انه في هذه الحاله هذه وهادو هما الماطر بزاف اللي كاينين كتلقى بان لو روتور حتى هو عباره عن دي بوبين يعني حتى هو عباره عن انغولمون بحالو بحال لو ستاتور. فوالا كيلكو زيماج. فوالا تلقاه بانه حتى هو بوبين حتى هو فيه لونغولمون ديالو. فوالا ندوزو الروتور اكاج. هنا دوينا على موتور اباغ. دابا ندوزو الروتور اكاج ديك خويا. Le rotor est constitué de barreaux de cuivre ou l'aluminium. هنا اون جينيرال اش كنهزو هي كنهزو واحد جوج حلقات كنديروهم في لي زيكستريميتي نبقى نرسم انايا مالي مش خاصه لانه كيهزو واحد دو كيهزو واحد جوج بحال قلتي كيحاولوا يقادوا شي حاجه بحال السيركل. ها فوالا كيديروا هاد لي دو زيكستريميتي كيكونوا من النحاس ولا الالومنيوم وكيشدوهم بلي باك ديال النحاس بيان سور بلي بار ماشي لي باك لي بار يعني كيكون بحال قلتي هنايا على لونطري مثلا على سبيل المثال ها لا سورتي يعني كيبقاو مدورين عليه هاد لي بار ديال لو كويفر ولا الالومنيوم على حسب لو موتور. اي فوالا وهذا هو لو بو كوتو. علاش؟ حيت مثلا هاد لي بار هادو ديال النحاس راه ممكن انت في دارك طريح في الدار مثلا تهز تقاد هاد الغوطور هذا يعني راه سهل بزاف. يعني ان لي موتور فاش غيكونوا فاش غيكون الغوطور اكاج راه غتلقاه رخص من الغوطور بوبيني. Bien, on passe. Maintenant, on passe au principe de fonctionnement. هنا لاحظتوا واحد الحاجه فاش كنت درت لكم سيمولاسيون ديال الموتور سينكرون بان لكم هنايا بان توجور عندنا واحد شون تورنون. سي لو برينسيپ اصلا ديال شون تورنون كيكون سواء في الموتور سينكرون سواء في الموتور اسينكرون. مي le différent entre le moteur asynchrone et le moteur synchrone c'est la vitesse de rotation. هنايا كنا قلنا بان في الموتور synchrone la vitesse de synchronisme égale à la vitesse de rotor. يعني الفيتاس باش كيدور داك الروتور égale à la vitesse ديال داك لو شون تورنون. مي هنا في الموتور اسينكرون العكس مما كيأدي لينا بحال قلتي نقول لكم مثلا فوالا يعني انه مثلا عندنا هاد العصا هادي كدور هاد العصا كتبقى تدور مره هنا مره هنا مره هنا. الوغ الا كانت كدور بحال قلتي درتي شي حجيرات هنايا غتبقى تدور وتبقى تجر مع هذوك الحجيرات. الوغ غيولي عندنا شي حاجه سميتها غليسمون. فوالا راه داكشي اللي كيوقع لينا هنايا يعني كيولي عندنا غليسمون. علاش؟ هنا كنلقاو بان لا فيتاس دو سينكرونيزم différent aux vitesses de rotor. Mais parfois هنا غنشعل simulation هنايا فوالا لاحظتوا les trois bobines bien sûr sont identiques. et voilà لا لاحظتوا ديك اللعيبه الحمراء درناها في داك الديسك في داك الديسك باش يبان لك بان لا فيتيس ديالو وشوفوا لو شون الكحل داك لو شون الكحل كيدور بحال قلتي كيمشي كيضرب عليه دويرات يعني بحال قلتي كيجي وكيجر وكيقول لي تيزيد اصاحبي فهمتي زعما داك اللقطه ديال كي غليسمون بحال قلتي كيبقى يجر. فوالا لاحظوا ركزوا لي على لو شون
le champ noir ou ديك اللعيبه الحمراء اللي درنا في الديسك. Voilà, on dit qu'il y a glissement entre le champ tournant et le rotor. Et ce glissement-là, il va s'écrire comme ça. يعني ممكن تكتبوا بلا فيتيس angulaire يعني بالراديون بالأوميغا ou bien بالN ou bien de fréquence de rotation, bien sûr. Voilà. Voilà, G est égal. Soit كدير هي NS moins N sur NS. Avec NS, il y a la vitesse du synchronisme ou bien la vitesse du stator qui m'a كيقولوا. La vitesse N, c'est la vitesse de rotor. Voilà. Et bien sûr, le principe de fonctionnement qui m'a dit les relations qui يبقاو كما هما. Les relations qui يبقاو كما هما. اش قصدت بلي relations qui يبقاو كما هما؟ يعني ان NS aussi غتبقى هي 60 fois Fs على paire de pôles. 60 fois Fs على le paire de pôles est égal aussi à Fs على P. يعني هاد 60 كنضربوها باش نحولو سكوند سكوند المينوت. Voilà. Bien sûr, هنا فيت attention بالنسبة les forces électromotrices يعني les relations ديال الفورس électromotrices كيبقاو هما soit moteur synchrone soit moteur asynchrone. باش ما نطولش عليكم بزاف ندوز directement le fonctionnement au moteur synchrone. Voilà, فاش كنقولوا le fonctionnement au moteur synchrone, alors toujours هنايا غنرجعوا يعني غنحاولوا نموديليزيو هاد لو موتور هذا في المونوفازي. بيان سور الا جيتي المونوفازي باش نشرح لكم هاد الرسم هذا. مونوفازي اش درنا حنايا؟ هزينا المونوفازي، هزينا مثلا داك الكابلي هي فاز واحد، هزينا واحد الفاز واحد بحال قلتي تبعناه فاش كتدخلوا من ستاتور ودرنا شي حاجه غامني او روتور، يعني واحد الروتور غامني او ستاتور، يعني بحال قلتي ديك اللقطه قلنا بان راه كاينه بحال قلتي الكابلي راه كيدوز من الغوط من ستاتور وكيدخل الغوتور، يعني باش نلقاو شي حاجه بحال هكا يعني كنقولوا روتور غامني او ستاتور. فوالا، فإلا لاحظتوا معايا حنا عارفين بان الفاز بي اش انا نكتبها هنايا عنده واحد لامبيدونس بيان سور، والامبيدونس قلنا كنكتبوها ب ار جي ال اوميغا. هنا هاد اي 1 هو الكورون دو لين، هو الكورون اللي جاي من هاد الفاز هذا. بيان سور هادو لي بيرت اللي غيمشيو لنا في ستاتور، يعني ستاتور راه عباره عن دي بوبين، وهنايا راه كندويو على بوبينه وحده. الوغ يعني هنايا غيمشي لنا لي بوبين، وكاينه ديك الحاجه اللي درناها غامني، ها هي هذه كامله، راه هذه هي لو روتور غامني او ستاتور. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذه اللقطه. وبيان هنا لا لاحظتوا راه درت 1 درت 2، يعني كاينه الطريقه الاولى هي كنديروا هذه، وكاينه الطريقه الثانيه كنديروا هذه. هنا الفرق بيناتهم هي اننا هنايا كنجيو هذه كنديكومبوزيوها بحال هكا كنقسموها باش لي بيرت يتفرقوا، يعني غير باش لي بيرت يتفرقوا في الروتور. Bien. Maintenant, on passe le bilan de puissance. Bilan de puissance, bien sûr, راه باين في l'entrée ديال لو موتور راه كنعطيو واحد البويسونس électrique. puissance absorbée كتكون électrique، و la puissance absorbée électrique كتكون active، يعني انه غنكتبوا PA est égal à 3 V1 I1. حنا كندويو هنايا دابا راه رجعتو هنا الشكل، راه درنا V1 I1، داكشي علاش درنا 3. فوالا تبعوا معايا كوس في 1. وإلا جينا ثاني الفاز ثاني غنديرو V2 I2 كوس في 2 etc. ندوزو لي بيرت ici، les pertes joules statoriques. Les pertes joules
ستاتوريك et bien sûr les pertes fer ستاتوريك. كما شفنا راه لي بيرت جول ستاتوريك عادي غنمشيو لنا هي لي بيرت جول ستاتوريك كما كنقولوا راه غنمشيو لنا ها هي هاد ار 1 اللي كاينه هنا ار 1 اي 1 فوالا متفقين. ندوزو بيرت فير ستاتوريك تا هما لي بيرت فير ستاتوريك راه لا لاحظتوا هنايا راه كاينه هاد ار اف كاينه اكس ام و ال اوميغا فوالا. ندوزو لونتروفير. هنا لونتروفير هي كنقولوا لا بويسونس الكترومagnétique ou bien كنقولوا لا بويسونس ترانسمي. كنقولوا الكترومagnétique ou bien ترانسمي يعني انه دابا بحال قلتي هاندا درتي الكابلاج ديالك للموتور الوغ كو يعني ديك اللقطه فاش كيكري لينا داك لو شون مانيتيك وكنبغيو نحولوا داك لو شون مانيتيك باش يدي لنا الروتاسيون. هنا كتكون عندنا واحد البويسون ترانسمي كي سيكري بي كنرمزوا ليها بي تي ار او بيان بي او voilà la puissance électromagnétique ou bien la puissance transmise. Les pertes joules rotoriques راه باينه هي لي بيرت جول روتوريك راه عندنا ديك R2 عندنا E2 بيان. عندنا لا بويسونس ميكانيك راه فاش كتجينا ديك هذا بيان فاش كتكريا لينا ديك لا بويسونس ميكانيك اللي بغينا حنا ضروري كيكونوا لي بيرت ميكانيك ولي بيرت ميكانيك ضروري مثلا بحال الاحتكاكات بحال مثلا لي غولمون راه كيكونوا دي غولمون. الوغ الموتور راه ما فيهش غير بارتي الكتريك فيه بارتي الكتريك و بارتي ميكانيك يعني انه راه يمكنش نقراو يعني الموتور يعني واخا ما خصنيش دابا ندوي على البارتي ميكانيك مي ضروري خاص بنادم شويه يدخل حتى في البارتي ميكانيك باش يفهم الهيكله ديال هذا الموتور هذا كي داير بيان. بيان سور ديرنيير شوز اللي بغيت ندوي عليها هو لو روندمون. بيان سور راه كنكتبوه على شكل بي يو سور بي ا يعني توجور لو روندمون سي لا بويسونس utile على لا بويسونس ابسوربي. لوطخ شوز اللي بغيت نقول لكم هنايا هو انه في لي زيكزيرسيس il faut faire attention حيت كاين الاكثريه بزاف كيتقولوا بهاد لا بويسونس ابسوربي. الاكثريه كيتلف هاد البويسونس ابسوربي خصوصا فاش كندخلوا حنا للطريفازي بنادم كيولي ينسى هاد 3 ولا كينسى غاسين 3 راه il faut faire attention avec ces choses là. bien sûr هذه البارتي الاولى من الموتور اسانكرون. كاينه البارتي الثانيه اللي غندير فيها الكوموند ديال لي موتور. نتمنى نكون فدتكم. ما تنساوش لايك وقولوا لي شي حاجه زوينه في لي كومونتير بالرجوله. تلاقاو فيديو جديد.